قراران تنظيميان اتخذهما وزيران في فرنسا وبريطانيا ربما يعلنان نهاية عصر النفط الذهب الأسود الذي أغدق على منطقتنا الثروات غالبا والنكبات أحيانا. فرنسا وبريطانيا أعلنتا أنهما لن تسمح ببيع أي سيارة تعمل بالوقود بحلول العام 2040، إلا أن عصر الانتقال إلى السيارات الكهربائية قد يحل في تاريخ أقرب بحسب بعض التوقعات. النرويج على سبيل المثال حددت العام 2025 هدفا للدخول في عصر السيارات الكهربائية بشكل كامل. الصانع السعودي الشهير فولفو أعلن أنه لن ينتج أي سيارة غير كهربائية جزئيا أم كليا بحلول العام 2019. حتى سيارة مازيراتي التي تعتبر رمزا لمرحلة سيارات السرعة الشرهة على الوقود فستدخل فيها مكونات كهربائية في عام 2019 أيضا. في الأثناء تراجعت كلفة إنتاج الكهرباء من الشمس عبر الخلايا الضوئية بأكثر من 90% لتصبح تنافسية للغاية مقارنة مع النفط. اللؤلؤ الذي صنع ثروات منطقة الخليج في القرون الماضية انتهى عصره عندما ابتكر اليابانيون اللؤلؤ الصناعي. لم يكن أحد مستعدا لذلك حينها، وحكومات المنطقة اليوم لا تريد أن يكرر التاريخ نفسه.